السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الدكتور أحمد عبد اللطيف الطبية، صحتك تأمن. في الفيديو بتاع النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الكحة الناشفة أو الكحة الجافة. يا ترى إيه أسبابها؟ ويا ترى الأسباب خاصة للأطفال؟ وإيه هي الكحة المزمنة والكحة الحادة والكحة تحت الحادة؟ وإمتى تبقى الكحة خطيرة؟ وخصوصا الأطفال، وإمتى نتصل بالطوارئ وإمتى نتصل بالطبيب المعالج ليها. وبعد كده هنركز على العلاجات المنزلية للكحة وعلاجات خاصة للأطفال وعلاج الكحة الناشفة. ويا ترى إيه أسباب الكحة الناشفة بالليل ولها علاجات خاصة ولا لأ؟ وليه بتستمر أو يستمر دور البرد أو الإنفلونزا بعد ما نتعافى وبعد ما يخف الشخص، في خصوصا في فترات البرد والخريف والشتاء، وبعد ما يتشافى من المرض يترجع له تاني. أفضل مشروبات دافية علشان التهابات الحلق، وإزاي نقلل تكرار العدوى من نزلات البرد والإنفلونزا في الخريف وفي الشتاء. أرجو في البداية اللي ما عملش اشتراك في القناة رجاء يعمل اشتراك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لأكتر عدد من حبايبكم وأصحابكم وجروباتكم، وضغطوا على زر الجرس وتقطع توصلكم كل إشعاراتنا. التفاعل الحي مع القناة هو بيسر القناة. هنبتدي في الموضوع على طول. أسباب الكحة الجافة. طبعا الكحة ده أو السعال بيعتبر رد فعل انعكاسي بيحصل تلقائي من الجسم عشان يخلي المجاري التنفسية نظيفة. فده بيساعدنا أو بيساعد في إنه يشيل المهيجات اللي بتحصل الضارة اللي هي بتصيبك بالمرض أو بتزود الكحة أو السعال وبتعمل صعوبة في التنفس. الكحة الناشفة يعني معناها سعال ما ينتجش بلغم، بيسد حاجة بتسد الرئتين أو المجاري الهوائية، ما بيخرجش شيء عنده السعال، يعني سعال غير منتج. الأسباب الرئيسية للكحة الجافة طبعا حالات البرد والحالات اللي هي بتشبه حالات الكوفيد أو فيروس الكورونا. ممكن كمان الحساسية أو الربو أو التعرض للمواد الكيماوية. ممكن كمان مهيجات بتعمل التهابات للشعب الهوائية. ممكن كمان عند الأطفال السعال الديكي أو الخنوق. ممكن كمان مرض الارتجاع المريئي المعدي. ممكن يبقى أثر جانبي لبعض الأدوية زي الناس اللي ياخدوا أدوية الضغط لبعض الأنواع. كمان ممكن يكون التهاب في الشعب الهوائية، ممكن يكون التهاب في الرئة أو التهاب رئوي، ممكن يكون نتيجة التدخين، ممكن يكون نتيجة صعوبة البلع، ممكن يكون نتيجة ضعف في الأحبال الصوتية. كمان عند الأطفال بتبقى لها أسباب خاصة اللي هي مهيجات وعدوى نتيجة نزلات البرد والإنفلونزا العدوى الفيروسية. نزلات البرد بيبقى السعال بتاعها خفيف إلى متوسط، ونزلات الإنفلونزا بتبقى شديدة والسعال شديد وجاف. كمان نتيجة الارتجاع بتاع حمض المعدة فبيعطي أعراض في النسبة للأطفال زي سعال وقيء وبصق متكرر وطعم وحش أو طعم سيء في الفم وحرقان في الصدر أو الحروقة اللي بيقول عليه ده لارتجاع الحمض المعدي. كمان ممكن يكون الربو، وممكن يكون السعال الديكي زي ما احنا قلنا، ممكن يكون استنشاق جسم غريب. طيب امتى نتصل بالطوارئ او الحالة بتكون خطيرة؟ طبعا لو عندنا شفنا طفل ما بتنفسش او فيه مشكلة في النفس، او ممكن بيلهث عشان يتنفس، او ممكن يحس بخنقة، او ممكن يحس بضيقة نفس او تنفس بشكل سريع لما ما يكحش.
كمان ممكن تكون عنده نوبات سعال شديدة أو سعال مستمر، أو ممكن ما يقدرش إن هو يتكلم أثناء أو يفطر أو يأكل أثناء التنفس، صعوبة في التنفس يعني. ممكن كمان يكون فيه إزراء، زرقان أو زرقة في الضوافر بتاعته أو في الفم أو في الشفة. ممكن يكون جسم تعب عام، وحاجة كأنها حاجة حلق، حاجة داخلة في البلعوم بتاعه في الحلق، حاجة جسم غريب، أو بيتنفس بسرعة كبيرة، أو بشكله مريض جدا. أو نتصل بالطبيب لو طبعا أقل من سنة وعنده صعوبة في التنفس، كمان أقل من 4 شهور وعنده مرارة وعنده درجة حرارة في الشرج 38 وأكتر، يعني حرارته أكتر من 38 ونص فيما فوق، أو ممكن حرارة أكتر من 40 درجة، أو حمى أكتر من 72 ساعة 3 أيام، أو قيء عند السعال، أو السعال لونه أحمر أو مدمم، أو الطفل بيسيل سعاله وصعوبة في البلع، أو عنده جهاز المناعي ضعيف ما خدش التطعيمات بتاعته. دي كلها لازم نلجأ للطبيب بتاعنا. في الحالات الخاصة اللي هي زي ارتجاع المريء المتكرر بالنسبة للأطفال، لازم نشيل الأطعمة المحفزة من الأكل بتاعهم، زي الشوكولاتة والنعناع والأطعمة المقلية والأطعمة الحارة والأطعمة الدهنية والكافيين والمشروبات الغازية، ومنع الأكل قبل النوم بساعتين على الأقل، ويأكل وجبات صغيرة. كمان لو عنده ربو نتجنب الملوثات وأكترها زي الدخان. السعال الديكي بيبقى سعال متتالي ويتبعه شهقة في الشهيق زي صوت الديك، وممكن يكون معاها أعراض تانية زي سيلان الأنف والعطس وانخفاض درجة الحرارة. وطبعا ده معدي، لازم ياخد اللقاح بتاعه وياخد علاجه ويبقى فيه مضاد حيوي. كمان بالنسبة للعلاجات بتاع الكحة الجافة، أول حاجة طبعا العلاج السبب الرئيسي وده الأساس. تاني حاجة في المنزل، علاجات منزلية، ممكن ناخد أدوية السعال اللي هو مش عاوزة وصفة طبية، بس لأكتر من سن 4 سنين، يعني من سن أقل من 4 سنين ما ياخدش الأدوية ديت، لأنها ما ثبتتش إنها مفيدة جدا أو ممكن تسبب آثار جانبية. كمان ممكن ياخد معلقة عسل كبيرة، ممنوع طبعا العسل الأطفال الأقل من سنة وإلا بيحصل له تسمم. ممكن نعمل مرطب للهواء بالرذاذ البارد، بيضخ الرطوبة في الهواء ما تزيدش عن 50% رطوبة الحجرة بتاعت النوم اللي هينام فيه. كمان تلطيف الممرات الأنفية والتهابات الحلق بتخفف السعال الجاف. كمان بنعالج الكحة عند الأطفال بمنع الجفاف، طبعا بإعطائه الطفل الصغير بياخد الحليب بتاع الأم أو الحليب الصناعي، ولو كان كبير شوية بنعطيله عصاير أو بنعطيله مية أو عصير بمية. كمان لازم نخفف الانسداد بتاع الأنف بقطرات الأنف المائية، المحلول الملحي يخلي المخاط رقيق. كمان نستخدم الشفاط علشان نشيل المخاط اللي موجود في الأنف. نستخدم مرطب الهواء في الغرفة بتاعته، أو ندخله الحجرة فيها مية سخنة، وفي السخان في الحمى بالمية السخنة يستنشق البخار السخن بتاعها. كمان نسهل له التنفس ونخلي الطفل مرتاح، ونتجنب الحاجات اللي بتهيج الكحة زي الدخان. وطبعا ممنوع في نزلات البرد والإنفلونزا الأدوية المضادة الحيوي إلا إذا كان فيه التهاب بكتيري عليه، لأنها عبارة عن فيروسات. وفي أقراص السعال اللي بتكون أكتر من
4 سنين. ممكن ياخد حلوى صلبة أو عسل، وممنوع قلنا العسل أقل من 4 سنين. وممنوع نعطي أسبرين للأطفال أقل من 18 سنة. إمتى عموما بتكون الكحة خطيرة؟ لو استمر السعال أكتر من 3 أسابيع بيبقى فيه مرض تنفسي زي الربو، أو زاد السعال سوء بيزيد أكتر مع الوقت، أو حصل سعال شديد. بنعطي للشخص الأقراص المستحلاب اللي بتحتوي على المنتول، أو القطرات اللي بتحتوي على المنتول، له تأثير مهدئ ويهدي الأنسجة المتهيجة خصوصا الحلق، وبيخفف من السعال. كمان مية العسل أو العسل نفسه كويس جدا. طيب امتى أقول إن السعال ده مزمن؟ لو الكحة استمرت أكتر من 8 أسابيع أو أكتر في البالغين، أو أكتر من 4 أسابيع في الأطفال. ده ممكن يؤدي لانقطاع النوم، ممكن يؤدي لإجهاد، ممكن لو شديد يعمل قيء، ممكن كمان يعمل ألم في الصدر، ممكن حتى يعمل تكسير للضلوع من كثرة السعال. السعال الحاد اللي هو بيبقى من أسبوع ل3 أسابيع، وتحت الحد من 3 أسابيع ل8 أسابيع في الكبار، في البالغين يعني. ممكن في البالغين أعراض تكون فيها ارتجاع المريء، وده بيستمر الكحة، فممكن يحتاج مضادات حموضة ومضاد حيوي وعلاجات تانية. طيب امتى افرق الكحة ديت واقول انها كحة تحسسية او نتيجة الحساسية؟ لو كان معاها اعراض الحساسية زي العطس وانسداد او سيلان الانف وحكة في الانف، والافرازات المائية من الانف صافية، وحكة في الجلد او العينين، او تدميع العين كمان، او حالات سوداء بتبقى حوالين العينين لو الحساسية مزمنة وما تعالجتش. طيب أسباب التهيج السعال أثناء النوم أو كحة أثناء النوم. أول سبب رئيسي اللي هو مرض الارتجاع المريئي المعدي، اللي بيعمل تهيج المريء وبيعمل تهيج للحلق. كمان التنقيط الأنفي اللي هو الإفرازات اللي بتبقى من الأنف بتنزل من المنطقة الخلفية بتاعة الأنف وبتنزل الحلق، فبتعمل إثارة له. طبعا في أكلات بتزود الكحة زي الأطعمة الدهنية والأطعمة المقليات اللي بتعمل ارتجاع الحمض، والأطعمة الحارة برضك بتزود، التوابل بتزود السعال. فطبعا مرضى الحساسية ممنوع أنهم ياخدوها بعض الأطعمة المهيجة ديت، خصوصا زي المكسرات والفول السوداني والمأكولات البحرية والبيض وفول الصويا والصويا نفسها. كمان الموز أكله بالليل بيزود الكحة، على عكس أوراق الجوافة. أوراق الجوافة فيها مضادات أكسدة ومضادات التهابات ومضادات ميكروبات، وفيها مركب التانين، ده بيحسن أداء الجهاز التنفسي وبيهدي السعال. طبعا ممكن سبب السعال أثناء النوم وتهيج السعال العدوى الفيروسية، الربو، التحسس. أثناء بنعالج الكحة الأثناء النوم، خصوصا الأطفال، الكحة الناشفة، إن احنا نرفع رأس الطفل أو نرفع رأس الكبير أثناء النوم عشان يقلل الارتجاع ويقلل التنقيط الأنفي الفمي والأنف الخلفي الحلق. بنحط سادة مخدة تحت رأسه أو نرفع رأس السرير. كمان نستخدم ترطيب الهواء أو جهاز ترطيب الهواء بالليل في غرفة النوم، يرطب الحلق ويخفف الحساسية اللي بتهيج الكحة، لأن الهواء الحار أو الدافئ واللي بيشغله في الشتاء الحاجات اللي بتدفي بتسبب تهيج الحنجرة والممرات الهوائية مع تشغيل جهاز التدفئة. يعني لازم نحافظ على مستوى الترطيب بتاع الغرفة، بيكون أقل من 50% علشان ما يحصلش تعفن وعفن وتزيد الكحة الكافة بدل ما تخففها. كمان نخفف من ارتجاع المريء برفع راس السرير وتجنب الأطعمة اللي قلنا عليها، ومنع الطعام قبل النوم ب3-4 ساعات، وياخد أدوية حموضة زي الأمربازول أو النابروبرازول أو لانزوبرازول. كمان نحسن المناخ بتاع غرفة النوم عشان نقلل الحساسية ونتخلص من مسببات الحساسية
زي العس أو الغبار بتاع العس، زي الحشرات المنزلية، زي الوبر الحيوانات الأليفة، زي حبوب اللقاح. إن احنا نستخدم أغطية الحساسية ونغسل الفرش بالمية مرة على الأقل كل أسبوع، ونشغل فلتر الهواء في غرفة النوم عشان نشيل مسببات الحساسية، ونخليه يستحمى قبل النوم عشان يشيل المثيرات بتاع الحساسية اللي بتبقى لازقة على الجلد أو علقة جسمه. كمان نمنع الحيوانات الأليفة عشان الوبر بتاعها اللي بيصير الحساسية إنها تدخل أوضة النوم أو تجلس على السرير. كمان لازم ترطيب ويشرب سوائل كافية، و سواء كوباية يعني لترين على الأقل، مع سوائل تانية، مع شوربة، مع شاي الأعشاب. ونكافح الصراصير لأنه ممكن تسبب حساسية، ونتوقف عن التدخين في الحجرة اللي موجود فيها. والغرارة بالمية الدافية والملح ده مهم جدا عشان نحسن تهيج الحلق أو التهابه وتخرج المخاط الموجود. معلقة صغيرة من الملح على كوباية مية دافية يتغرر بيها. طبعا الأطفال الصغيرين مش هيعرفوا الكلام ده، اللي أكبر من كده يتغرر 30 ثانية وبعدين 3-4 مرات في اليوم، ويتف المية المتغررة. كمان ممكن نستخدم مستحضرات المنتول اللي أقراص المص قبل النوم، ترطب الحلق وتمنع التهيج، أو استنشاق البخار اللي بيحتوي على المنتول. كمان تناول العسل لوحده أو مضاف إلى مشروبات سخنة ممنوع العسل للأطفال أقل من سنة، وإلا يحصل تسمم. كمان الأدوية ممكن نستخدمها اللي هي طرد البلغم، وبتهدي الكحة الجافة لأنها بتخفف من المخاط، ومزيلات الاحتقان كمان بتساعد، وأدوية الحساسية بتاعة البخار، البخاخات بتاعة الربو أو الحساسية وموسعات الشعاب، مضادات الهستامين والكورتيزون. كمان قلنا العسل بالليمون ده كويس جدا، بيقلل تهيج الحلق. وكمان شاي الزنجبيل الطازة بشرايح الزنجبيل أو 40 جرام من الزنجبيل نضيفه لكوباية مية سخنة، وممكن نضيف عليه ونسيبه لمدة 10 دقايق، وبعدين نضيف عليه معلقة عسل أو ليمون، ده عشان المذاق بتاعه وعشان يخفف الكحة. الزنجبيل ده مضاد للالتهاب ويحسن الدورة الدموية ويحسن الاحتقان. وكمان نستنشق البخار زي ما احنا قلنا. وكركم بالحليب كويس جدا، كوباية حليب لأن الكركم فيه مضادات أكسدة ومادة الكركمين ومضادات الالتهاب. معلقة صغيرة من الكركم على كوباية حليب نشربها قبل النوم تخفف الكحة وتخفف التهيج وتعزز الجهاز المناعي. كمان ممكن نضيف التوم للطعام أو ناخد توم خام فيه مضادات بكتيريا وفيروسات. فطبعا ممكن نحطه نضيف عسل له ولفصوص التوم اللي موجودة في المية، وعشان تحسن الطعم وتقوي الجهاز المناعي وتحارب العدوى اللي بتسبب الكحة. طيب في ناس بعد ما تشفى من الكحة وتبطل ترجع لها كحة تانية بسبب التهابات اللي هي تهيج الأغشية المخاطية في الجهاز التنفسي. فديت بنعتلها مشروبات دافية وينسون زنجبيل وقرفة وشاي أخضر. كمان ممكن أدوية الحساسية تبقى فعال. كمان مشروبات دافية زي الشربات وشاي النعناع وشاي الزنجبيل اللي احنا قلنا عليه. كمان نتجنب تكرار العدوى بتاعة الانفلونزا ونزلات البرد في الشتاء بغسيل ايدينا بميه صابون 2-3 مرات في اليوم. ما نحطش ايدينا على بقنا وفمنا وعينينا. والنظام الغذائي الصحي بيكون فيه فيتامين سي وتقوية الجهاز المناعي بمضادات الفيروسات. ناخد التطعيمات بتاعتنا، ناخد مشروبات اعشاب كاموميل كويس بيقوي المناعة. بننام نوم كافي 8 ل 10 ساعات بالليل او 8 ساعات في الليل. كمان استعادة او استبعاد التوتر والضغط والتغلب عليه وممنوع. نحافظ على تهوية المنزل ونظافته بصفة مستمرة، والنظافة الشخصية. اللقاحات بتاعة الانفلونزا، اللقاحات بتاعة الالتهاب الرئوي، وتناول أدوية الحساسية للي بيعانوا من الحساسية، ومنع التدخين ومنع الوجبات السكرية الكتيرة عشان نقوي جهاز المناعة بتاعنا.
طبعا ارجو نكون في النهايه استفدتوا من الفيديو بتاعنا. نرجو في النهايه تعملوا لايك جميل، شيروا له ترعدوا من حبايبكم واصحابكم وجروباتكم، وضغطوا على زر الجرس وضغطوا على كل توصلكم كل اشعاراتنا، واكتبوا في التعليقات المواضيع اللي عاوزينها والاسئله. واللي ما اشتركش في القناه رجاء يعمل اشتراك في القناه، ونتمنى الصحه والعافيه للجميع، والسلام عليكم.